انا بنت عايشه مع مامتي في شقتنا وبابا متوفى. عندي اخت متجوزه المفروض في شقه، بس هي وجوزها سايبين شقتهم وجايين مقيمين عندنا اقامه دايما، وطبعا مفيش مراعاه لشعور الاخرين. انا كبنت مش عارفه اخد حريتي في بيت الجو حر ومفيش تكييف، وطبعا ملزمه او طول اليوم مش واخده راحتي بسبب وجود راجل غريب في البيت. حتى ابسط حقوقي مش عارفه استخدم الحمام وقت ما احب، وطبعا ما بيصرفش نهائي ولا حتى بيشارك في مصاريف البيت. انا اللي بدفع مع ماما كل حاجه لاني باخد نص معاش بابا الله يرحمه. ولما اتكلمت مع ماما واختي اني مش عارفه اخد راحتي، اختي زعلت وزعلت ماما مني وقالت ده بيتي واللي مش عاجبه يمشي، وبيفضلوا مخاصميني فترات طويله لدرجه اني سبت البيت ومحدش سال فيا. ولو حد من قرايبي اتدخل ماما تقول له ده بيتي واللي مش عاجبه يمشي. طب انا اعمل ايه؟ انا بكون نايمه وممكن يدخل عليا الاوضه، عايشه متكتفه طول الوقت. هما بيقولوا انه راجل محترم بس انا رافضه المبدا. يعني ايه يدخل عليا اوضتي اصلا عشان ياخد حاجه؟ ولما بقول لاختي ومامتي يقولوا لي هو ما كانش قصد. بس الحكايه دي اتكررت 3 مرات. انا ما عنديش مشكله في اختي لو حابه تقعد معايا، مشكلتي فيه هو ليه مقيم معانا اصلا ومقيد حريتي. انا تعبت وسايبه البيت، وكل ما حد يتدخل ماما رافضه تسمعني، شايفه ان ده بيتها مش بيتي، المفروض ما اعترضش. انا سبت البيت يومين ما حدش سال فيا ولا كلمني، حسيت ان وجودي او غيابي مش فارق عندهم. بس الحقيقه انا جوايا نار. ازاي ابقى في بيت ابويا اللي هو حقي زي ما هو حقهم، واتحط قدام خيار يسكت واقبل ان راجل غريب يعيش معانا يا اما امشي. رجعت البيت يومها بالليل عشان اجيب شويه حاجات من اوضتي، وانا داخله لقيت ماما قاعده في الصاله مع اخويا، واول ما شافتني وشها قلب. قالت لي ايه رجعتي؟ رديت عليها وقلت لها اه رجعت وهرجع تاني وتالت، ده بيتي زي ما هو بيت، مش من حق اعيش متأيده ولا خايفه ولا اصحى الاقي حد بيخش اوضه. اختي حاولت تقاطعني بس قالت انت بتكبري الموضوع، هو راجل محترم وما قصدش. بصيت لها وانا متمسك، انا مش بتكلم عن قصد، انا بتكلم عن حقي في الخصوصيه، حق اعيش من غير خوف. اللي انت شايفاه عادي بالنسبه لي مش عادي. ساعتها ماما اتنرفزت وقالت انا مش هطرد، البيت بيتي وانا اللي اقرر مين يقعد ومين ما يقعدش. فتفتكروا اعمل ايه بجد؟ لان تعبت يا جماعه.